السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده. معكم سفيان ان شاء الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو. واول حاجة قبل ما نبداو الفيديو، بطبيعة الحال انا عارف راسي اني غبرت عليكم، ولكن الدعم ديالكم هو اللي غادي يعاوننا. ما تنساوش انكم تابوناو في القناة باش يوصلكم دائما كل جديد، وكل مرة غادي يكون عندنا موضوع حساس بطبيعة الحال اللي غيخلينا نوصلوا به مجموعة ديال les messages في حياتنا اليوميه. الموضوع ديال اليوم، انا صادفوني اليوم واحد جوج مواقف وبغيت نبارطاجيهم معكم. الموقف الاول هو ديال واحد الشاب اللي بغى يدخل المدرسة وجاب البيكالا وما خلاوش يدخل، هذه شفتها بعيني قسما بالله. والموقف الثاني هو ديال واحد الراجل اللي غير بالصدفة وقفت بالموتور ديالي وجا سولني على واحد المركز ديال الاتصالات. فاذا بيا ملي كنشوف داك الراجل اللي باغي يمشي لمركز ديال الاتصالات، يعني الهندام ديالو كيفاش داير، داك الهندام ديالو انه كان يلا باين عليه يلا جاي من تماره. وهذا هو ال message اللي غنبغي نوصل لبعض الناس على قبل والديهم اللي كيضربوا تماره وكيمشيو يقضيو المغارضات عاد باش يمشيو للدار. الموضوع الاول ديال داك الدري اللي قلت لكم جا المدرسة وبغى يدخل بالبيكالا وما خلاوش، وبطبيعة الحال قدام المدرسة ما كاينش شي عساس ولا شي حاجه. يعني الدري الا بغى يدخل يقرا انه خصو يحط البيكالا قدام باب المدرسة ويدخل، ما عنده لا قفل لا والو. بيكالا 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 شي موطور لا كيتسد ولا شي حاجه. يلا بغى يدخل مع الباب الاول اللي كيدخلوا معاه الطوموبيلات ديال الاساتذة ويحبسوا واحد العساس، ما عرفتش واش عساس ولا حارس عام والله ما عرفت. حبسوا طلبوا، قال لي الله يحفظك بغيت غير ندخل البيكالا، قال لي لا سير شوف الباب الاخر اللي بغى يخليك تدخل، هذا الباب هو الاساسي ماشي مشكل. الدري على نيتو مشى هز بيكالتو غادي كيسوقها داخل مع جوج ونص، كل ديك جوج ثلث هو واصل للمدرسة. مشى للباب الاخر غادي كيقرب وكيشوف العساس شنو غيقول ليه، راه باينة لابس اللبسه ديال ال sécurité. فاذا به كيحبسو الدري بقى كيدور البيكالا قدام الباب ما عرفش شنو يدير. العساس ما كاينش عساس بتاتا، بوليس ما كاينش حتى شي بوليس اصلا، وما خلاوش يدخل. الدري بقى كيفكر يفكر يفكر، واش فين تقرب ديك اونص انا كنسمع داك الجرس ديال المدرسة. الدري هز بيكالتو وزاد في حاله، حيت ولا كيشوف راسو انه غيحط ديك البيكالا غيخرج، ماشي يقدر يخرج ما يلقاهاش، غيخرج ما غيلقاهاش، لان في واحد المنطقة اصلا ما غتقدرش تحط فيها شي حاجة مسدوداش، ولا حطيتها مسدودة انت وزهرك. اشنو زعما شنو خلات لي واحد السؤال في راسي اللي كنقول لا، واش زعما بحال هكا خصنا نتعاملوا؟ ما عرفتش واش هاد الناس تعاملوا صح ولا غلط. انا ما كنلوم حتى شي واحد، ما كنتقد حتى شي واحد، انا غير كنشوف الموقف، داك الموقف نقدر نكون فيه انا، نجيب بيكالا للمدرسة ما نلقاش فين نحطها، ما خلونيش ندخلها، شنو غادي ندير؟ اذا غنولي منك المدرسة. ايوا راه مشكل هذا، بسبب اشنو؟ بسبب اني ما دخلتش البيكالا. لنفترض دوك الناس عندهم الصح ما خصوش يدخل البيكالا، ما كاينش اساس. اذا ما جيش بالبيكالا alors انا عندي طريق طويلة، يعني غيولي عندي واحد العبء ديال الطريق، ما غنجي فين نوصل للمدرسة يولي خاصني نرتاح. ما بالك الناس كيقراو في القرى والناس اللي عندهم الطرقان، هذوك حاله خاصة. وهادي كنعيشوها دابا في الاضرابات. يعني ملي كتلاحظ دابا واحد الام كتنوض مولفه كدي ولدها مع 8 وترجع توجد داكشي اللي خص توجد وتسنى حتى 12 وتمشي تجيبو. دابا ولات كتنوض الصباح كتقول غندير احتمال انا نرجع انا وياه، كترجع كتنعس. هذه الاولى. ملي هادو قراب ليهم المدرسة وكيديو ولادهم وكيجيبوهم، ما بالك هادوك الدراري الصغار اللي كيسكنوا في قرى بعيدة وعندهم الاضراب وكيمشيو حتى للمدرسة وخصهم يرجعوا في هذيك الطريق. وما عرفتش واش هضرتي معقولة ولا كندخل ونخرج في الهضرة. المهم اللي عنده شي استفسار يحطوا لي في التعليق ويسولني ولا يجاوبني. المهم بغيت نفهم هذه المسالة هذه. خاص دري عنده واحد الوسيلة باش كيتنقل، خصو فين يحطها باش يدخل يقرا ويخرج يوصل للدار بخير وعلى خير. فاذا بيا هذا الموقف الثاني صادفني ملي كنت في ديك المدرسة، تلاقيت مع السيد يلا غنتحرك بالموطور وقف عليا كيقول لي السلام عليكم ولدي، بغيت هذاك واحد المركز ديال اتصالات المغرب. وريتو ليه، كان قريب، وريتو ليه ويجي واحد دابا في راسي. ودابا السيد هذا اش بغى يدير بمركز ديال اتصالات المغرب، مع انه باين عليه كان كيبني ولا كان كيصاوب القوس، وسولني في ديك اللحظة وبغى يمشي لذاك المركز. يعني. كتشوف كدير بزاف د الحوايج قدامك، كيفاش غيستقبلوا، كيفاش غادي يشوفوا. راه هادشي راه كاين، راه حيت عندنا الناس كتحتقر من اللباس ديالها. راه المواقف راه كتختلف بين واحد لابس classe واخا يكون قاري ما فاهم وما باغي والو، حدو يكون لابس مزيان غادي يبان لينا غادي نستقبلوه مزيان. التليفون كيصوني، وقت التليفون هذا بلاتي، اسمحوا لينا. ها هو، المهم ما علينا. كيف قلت لكم، يعني المواقف كتختلف من ناحية واحد لابس مزيان classe ما عنده ما يدار، واخا ما يكون باغي والو، مجرد لابس مزيان نستقبلوه بواحد الاحترام حيت الهندام ديالو مزيان. واحد السيد خدام ضرب تماره كنقول ليه خويا وقف عند الباب حتى نقضيو لك غرض، تقول اش باغي، نتصرف معاه بواحد الطريقة مستفزه. هي ماشي في كاع المراكز ولكن كاينه هذه المسالة هذه عشناها. وملي انا قلت لكم شد داك الراجل بداك الهندام وغادي يقضي داك الغرض، كنقول دابا شوف هذا الراجل بحال قلت في راسي قسما بالله العلم لله شو منين جاي ضرب تماره، ودابا غادي يمشي لهذا المركز الاتصالات باش يقضي شي غرض، واش لدارو واش مسخر ولا غير مصيفط يقضي شي حاجة حداه عاد يرجع. يعني شو باينة فيه راجل كبير وضارب تماره. داكشي اللي بغيت نقول لكم انا، الله يجازيكم بخير، اتقوا الله في والديكم، تهلاو فيهم، لانه راه الدنيا صغيرة وكما تدين تدان. كاع هاد الامور خصنا نديرو بحسابها، نتهلاو في والدينا ونحاولوا نقضيو لهم الاغراض اللي يبغيو، واخا يكون الغرض واخا يكون غير بسيط، واخا نقولوا زعما راه قادر يقضي، ولكن الا مشيت قضيتو انايا راه فيها الرباح ليهم همايا لراحتهم. هذا message ديالي كان les jeunes بحالي وجميع الوليدات والبنات، تهلاو في والديكم، تهلاو في مواتكم، ما تبقاوش ديروا المشاكل. راه عشت شي مشاكل شفتهم، راه مؤخرا كنمشي لواحد الاعدادية راه كنصادف شي مواقف والله العظيم الا غيضركم راسكم، غيبانوا لكم عادي. وحق الله خويا معاذ عاد حق الله يبان كذب عليك الا كنت هاد الايام. المهم عندنا في المنطقة. المهم ما كيهمش المنطقه، يعني المشاكل اللي شفت انا في هذه الاعدادية كيوقعوا في كاع الاعداديات، يعني درت لهم الاسقاط على جميع المدارس. غير انني انا ملي ريحت وشفت وسمعت ودني راه كنشوف شي حوايج راه لا اله الا الله، كيفاش ولد ولا بنت منك واحد المدة وكيتجي مو وكتدافع عليه. يعني شوفوا شنو قال لمو. هادشي خليه واحد الفيديو جاي ان شاء الله اللي غادي نعطيكم واحد غير جوج قصص معاهم غيعجبوكم هاد اللعبة ديال المدرسة. اسمح لي. نعم. المهم هاد النويطات اللي قال ديال الامهات وكيفاش ولاو كيدافعوا على الابناء ديالهم وداكشي، ولينا ظاهره كنعيشوها بزاف. وانا وقعت لي غير في les cours du soir. في la vidéo جاية انا غنكون ضيف عنده في الحلقة، غنتكلم على الموضوع مزيان. المهم كيف كتعرفوا ان شاء الله غنديروا الفيديوهات وغنستمروا في الفيديوهات، ما عرفت لا عاونونا الناس باش نتسيبورطاو ونطلعوا الفوق. كيف كتعرفوا abonner، commentaire، j'aime j'aime، تهلاو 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 تهلاو.